السلام عليكم الدراري، معكم علي. رجع لكم في جديد من لعبة محاكي Breaking Bad. هاد اللعبة كما سمعتوا محاكي Breaking Bad، نبيعو ونشرو في المواد الممنوعة وفي الحلوى الزرقاء. راك مع راه ديك الحلوى الزرقاء راه معروفة بزاف وصافي بحال هكاك، ونحاولوا البوليس ما يشدوناش داكشي. ما تنساوش like، subscribe، commentaire، وخلونا نبداو. دابا هي صافي هادي فين خرج؟ هي الطوموبيله ديال والتر وايت. قال لك morning، come talk to me after you get everything done in the. هذا ما خاصوش يكون سميتو Uncle نيلسون، خاصو يكون سميتو Uncle هيكتور، دون هيكتور اللي كنتو عارفينه من Breaking Bad و Better Call Saul. قد تعود الربيع وهذيك. قال لك work all day باش شو يدور دغيا دغيا دغيا، قيس قيس قيس، راه خدنا الخدمة. قال لك package all the weed on the packaging. صافي الا نديرو. صافي الدراري، كانت هذيك اخر حبة. صافي دابا المهمة الجاية respond to your customer on the message app. باش عندي قال لك hello after جوج لعيبات 60 دولار. مشكل 6 كاملين مع 6. قال لك great، I meet you outside the blue house. او 120 دولار الجوال. شو دابا؟ قال لك talk to Uncle نيلسون. دابا نتكلموا مع دون هيكتور. If you heading town for some. صافي دوينا معاه، قال لنا خاصنا نمشيو لل town. ايوا فراناسا، وصلنا للمدينة الدراري. وصلنا. قال لك دابا park the car. هو ال park، صافي افضل parking في العالم. صافي قال لك behind gas station. هي هذه gas market. هذا نشوف. اييه هو. قال لك you got the stuff. نعم، control. قال لي done. قال لك شحال باغي جوج 60 دولار. الاخر قال لك blue house وهذاك. Blue house حتى هو نعطوه جوج زاهية. شحال؟ 90 دولار. الاخر behind pawn. راه كيطلعوا لي العلامة الفوق خضرة. ها هو pawn، هذا هو اللي يعطينا 120 دولار. اي الشارف لاباس عليه. بلاتي، قال لك open the contacts app. هذا دابا حلينا الشخصية. دابا هادو نوليو نبيعو ونشرو معاهم. دابا ولاو دابا هادو الزبائن. هذا باقا محلين ليك provide sample to تشيلسي near the doctor office. ها هو الدكتور. هي afternoon. تجرب دابا، جالسة كتجرب. Oh، that's pretty good، I message you. واه حتى هي تضافت مع البلاتي. ها هي ولات client جديدة. دابا هي client بيع عليها هادي. قال لي نديرو معاها 88 دولار. I think لا مشيت، ماشي مشكل. قال لك المهم الجاية قال لك سير شري. عرفت شنو هو داك؟ المهم هاد الصول هذا ما عرفت سميتو سول. لا لا، سحبني سول من ديك سول جودمان. قال لك شري جوج، نشرو حنايا ثلاثة كاع. ايوا البوليس قال لك موارك على ديك باش ما يشوفش. صافي الشيف صافي. قال لك talk to Uncle نيلزون contact at the motel. let contact ماشي هنايا، هذا هو الموتل واحد هنايا هذا. صافي خونا اللي دوينا معاه عطانا هاد الحبوب وال OG Kush seed. هادو هو ديك اللي كنبيعوها. ودابا خاصنا نرجعو للمزرعة ديالنا. صافي رجعنا، ايوا رجعنا للمزرعة. شو دابا نكملو خدمتها. دون هيكتور شبان لك في هادشي؟ Oh yeah. صافي قال لي دابا سير كمل خدمتك. سقود هادي باش غادي تكبر لينا. صافي لينا باش صافي العز. غادي نزرعو هنايا. صافي، of course الزبل غيتلاح في الزبل و خاص السقي. صافي سالينا دابا خو ال inventory شط عندنا دابا واحدة يمكن لي نجربها. اي يمكن لي نجربها. شو هادشي ما عدو كيعطيش المفعول اصاحبي، هادشي عدو بارد اصاحبي. صافي قال لك هاد to bed sleep. صافي دابا نمشيو نعسو، تصبحوا على خير الدراري. دون هيكتور تشد. لا ما تمشيش تخلي الدون هيكتور. غدرنا بالدون هيكتور ديالنا. صافي الدراري حنا دابا هربنا ومشينا هربنا وخلينا الدون هيكتور دايم. والله الا غدرنا بالدون هيكتور ديالنا. صافي دابا وصلنا لهاد المدينة هادي هي اللي غيبدا المشروع ديالنا، ال business ديالنا. نهضروا عليها Shelter One. هنا غتبدا القصة الحقيقية ديال Breaking Bad. صافي الدراري هادشي اللي كان معنا في هاد الحلقة، متنساوش like واشتراك وتفعيل الجرس، وقولوا لنا في التعليقات الا بغيتونا نجربوا بحال هاد اللعاب هادو ولا نكملوا الحلقة الجاية. Peace.